فهل ترضيك منزلتي؟ أنا اسم بلا لقب. سجل، أنا عربي. Any Arabs in the house tonight? Arabs in the house? يا علم العروبة كلنا نبكي الحمى. أنا مش عربي. ماذا أصاب العرب؟ إذا أنا عربي ولا ماني عربي؟ وكل العرب إخوان. An Arabian man. باستثناء بلد عربي واحد تأخر العرب كثير في فهم السينما وثقافتها، فعشان كذا حنبدأ بأكثر الشعوب العربية تقبلا ونشرا لثقافة السينما، المصريين. أجمل حكاية في العمر كله. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وصلت صالات السينما لمصر في أواخر الثمانينات، ومع قدوم عام 1927 صدر أول فيلم روائي، يعني بعد الصناعة ما وجدت في العالم ب30 سنة فقط. قالوا ده فرح إسماعيل بيزاهر على أمينة هانم أمين. قلت يا رب يا رب يبقى ابني بيتجوز ولا احضرش فرح. وزي اي بلد استخدمت السينما في مصر من قبل السياسيين لتمرير افكارهم، فعشان نعرف مدى تأثير الافلام على حياة الناس تخيل انه في افلام ما قبل الثورة تم اخذها وتغيير نهاياتها واعادة عرضها للناس عشان تناسب افكار الدولة الجديدة، ولكن هذا ما منع انه في صناع افلام مصريين قدموا لنا افلام تاريخية عظيمة ومخرجين وممثلين سيبقون في ذاكرتنا للابد. الاسم كل يوم المحلات كانت فخمة، الناس كانوا مؤدبين، لدرجة انه في قائمة افضل 100 فيلم اللي قدمها مهرجان دبي السينمائي عام 2013 44 فيلم منها مصرية، والباقي تقسم على الكبار اللي هم لبنان، سوريا، وفلسطين ايام ما كان في كسيمة يا فلسطين. وعشان ما ناكلش حق حد، السعودية موجودة برضو في القائمة بفيلم واحد بس اللي هو وقدة. يا حبيبتي يا سعودية. والملاحة حبيبتي ملوي الراحة، حصر علينا يا حصر علينا. المصريين أبدعوا في مجالي الكوميديا والدراما والأفلام الغنائية، وكانت لهم محاولاتهم في الأكشن والخيال العلمي لكنها محدودة، لكنهم ما زالوا متربعين على عرش السينما العربية. من النهاردة مفيش حكومة، أنا الحكومة. السوريون. أول إشي كل واحد بيناولني 10 دنانير. موافقين؟ موافقين. السوريين أول من لحق بقطار صناعة الأفلام بعد المصريين، فبدأت إنتاجاتهم في الثلاثينات واستمروا حتى التسعينات إلين ما جاء التلفزيون وخرب علينا، فبدأ الإنتاج الدرامي التلفزيوني السوري يتضخم، وفي المقابل الإنتاج السينمائي يتذبذب حتى شارف على الموت بعد الأحداث الدموية الأخيرة. عمرك شفت القمر هيك يا دياب؟ الله بذاته مع الوحدة. الجدير بالذكر أنه في آخر 5 سنوات صدرت بعض الأفلام السورية اللي تحاكي الواقع وتصور الأزمة بشكل جيد، مثل فيلمي الأم ومريم للمخرج باسل الخطيب. مثل ما الحرب بتطلع أبشع شي جوا الناس، عند غيرهم بتطلع أحسن شي. في مقولة قديمة تقول ما يكتب في مصر يوزع في لبنان ويقرأ في العراق. اللبنانيون نحن الجيل اللي عشنا هالفترة بكل ضغطة من جوا بنشبه البناية المصدعة. اللبنانيين تنفسوا السينما في الخمسينات واستفادوا كثير من التجربة المصرية، فنلاحظ أفلام زي بياع الخواتم بطولة فيروز وإنتاج الأخوين رحباني لكنه إخراج المصري العريق يوسف شاهين. فاللبنانيين ما وقفوا متفرجين، استفادوا من التجربة المصرية واستفادوا من التجارب الأجنبية وقدموا لنا صناعة أفلام جيدة. حتى الألفينات جاءت الحروب الداخلية والصراعات الأهلية ساهمت كثير في إنه صناعة الأفلام في لبنان تتذبذب. ليك مستعد أعيش فقيرة، مستعد أعيش جوعانة، مستعد أعيش بلا ابني، بس ماني مستعدة أبدا أعيش تحت الزفت. المميز في الإنتاجات السينمائية اللبنانية الشفافية والصراحة، فتجد الأفلام اللبنانية تعكس الشارع بشكل واقعي. المشكلة إنه الشارع اللبناني أحيانا يكون لمين وليه أخش أنا أخش حياتك ما حتتركها لمرتك، وبتعرف شو رجالة عندها وحال عن بقى. فبدكوا تروقوا علينا شوي، يعني شوي بس. خيي بليز ما تحكي هيدا الحديث، شو يعني بوسة؟ ما شفت؟ دول شمال أفريقيا 20 مرة منذ أن سربالها الظلام وأوحشت طبابها
تبقى جمرة تحت رمادها. بعد ما تخلصوا من ذل الاحتلال في الخمسينات، التونسيين والجزائريين والمغاربة قدموا لنا صناعة أفلام جيدة من الخمسينات وحتى التسعينات، فصوروا لنا أفلام تاريخية وبطولية صوروا فيها معاناتهم وصوروا ذل الاحتلال بشكل جيد. رهما مشتاقين ليك بيتهم معروق عليك. بالنسبة للليبيين لو ما خرج من صناعة أفلامهم أفلام إلا الرسالة وعمر المختار لكفتهم. المخرج مصطفى العقاد أبدع في هذه الفيلمين وأصبحت علامة فارقة في السينما العربية، رغم أنه هوجم وكفر بشتى الطرق بعد إنتاجه لهذه الأفلام، ولكن هذه قصة أخرى. القرآن الذي نزل على محمد عرفناه يتيما يرعى الغنم، والمسيح كان نجارا في أرض الجليل. الحق الحق أقول لكم إن الذي جاء به محمد والذي جاء به المسيح يصدر من سراج واحد. الخليج العربي. قبل ما نتكلم عن الخليج العربي لا ننسى العراقيين اللي بدأوا الإنتاج في الأربعينات وصدرت لهم أفلام عريقة جيدة، والفلسطينيين اللي كانت بداية صناعتهم واعدة بأفلام مثل عرس الجليل، ولكن الاحتلال يقتل الفنون، رغم ذلك ما زالوا يناضلوا، وإلى الآن تجد أفلام عراقية وفلسطينية تشارك في مهرجانات عالمية. بالنسبة للخليج، الكويت هم أول من أنتج من الخليجيين، ففي نهاية الستينات وبداية السبعينات صدرت لنا أفلام سينمائية كويتية رائعة، خرجت لنا ممثلين رائعين مثل حياة الفهد، سعد الفرج، محمد المنصور، اللي بعدها توجهوا للإنتاج التلفزيوني المفجع اللي قتل السينما في الكويت، فأصبحت السينما متذبذبة والإنتاجات الكويتية ما لها صيتها اللي كان في السبعينات والثمانينات. خير اللي تقولين عنه يا اللقمة اللي تجيبينها لنا من شغلش عند الناس. واحنا بهالحالة هذه. ايه وش نبي نسوي غير كذي؟ إذا ابوك عايب وما يقدر يشتغل. ونرشح من الإنتاجات الكويتية فيلم عتيج وفيلم أمريكا اللي كان بمشاركة أمريكية، وما زال ينتظر من الكويتيين الكثير بحكم جودة الإنتاج التلفزيوني لديهم. ممكن نلاقي ناس تعطي بدون حب، لكن لا يمكن نحب بدون ما نعطي. البحرين وعلى صغر شبه الجزيرة، إلى أنه فيها أكثر من 40 صالة عرض، وفيها أكبر صالة عرض في الشرق الأوسط، وبدأوا إنتاجاتهم من الثمانينات وحتى الآن يقدموا لنا أفلام سينمائية جيدة. الإمارات وقطر وعمان بدأوا الإنتاج في الألفينات، ولكن صالات السينما موجودة عندهم تقريبا من السبعينات وحتى الثمانينات، وقدموا لنا أفلام سينمائية جيدة مثل الإماراتي المختارون والعراقي القطري العاصفة السوداء. أرجوكم ساعدوا. الثقة يا شعيب لا تنعطى. المملكة العربية السعودية. يشاع أنه بين عامي 2018 إلى 2019 ستفتح صالات السينما في المملكة وسيبدأ عرض الأفلام فيها، ولكن يذكر أنه من عام 2012 أنتج أول فيلم سينمائي سعودي بعنوان وجدة للمخرجة هيفا المنصور اللي استعانت بكوادر ألمانية، ولكن يحسب لها تصوير جميع المشاهد داخل المملكة. المنعش والمؤمل والرائع أنه في آخر سنتين صدر لنا كذا فيلم سعودي تفتح النفس، مثل الحافظ يعني البخيل الممسك في يديه. بعت الكوكو يا أخي لك ربع ساعة وتذكر 5 دقائق. هل تتخيل انه في اكثر من 80 شاب سعودي يدرسون صناعة الافلام في الولايات المتحدة حاليا وهم جايين من بلد ما فيها صالة عرض؟ إنه الشغف يا صديقي. لا
لعبتم فيهم. باستثناء الأفلام المصرية، الأفلام العربية عموما ما عليها نفس الإقبال من المشاهد العربي زي الأفلام الأجنبية أو الأمريكية بحكم الفوارق الإنتاجية والكتابية. نعلم إنه ما حنسيطر على هذا الصناعة لا في 5 ولا في 10 سنوات، ولكن نحتاج كبداية وكخطوة أولى نغير من أنفسنا ونحاول نكون فيلمرز. It appears my return is not welcome. You've obviously all made your mind up about me. I cannot blame you for that. No. So, who's gonna do it then? Who's gonna kill me?